السلام عليكم مرحبا بكم اينوتروبيك كروموتروبيك دروموتروبيك مصطلحاتنا اسمعها هواية من نقرة أدوية القلب وقسم هواية من عندنا يلاقون صعوبة وما يفتهمون شو المعناها بالضبط فراح اشرحها بشكل سريع اينوتروبيك معناها الأدوية التي تساعد على زيادة الانقباض الانقباض لعضلة القلب يعني تشتغل على العضلات وتزيد انقباضها كرونوتروبيك هي الأدوية اللي تشتغل على الانوت الانوت شنو هي هي عبارة عن عقدة موجودة في القلب مسؤولة عن بداية النبضة الكهربائية في القلب فكل ما زادت عدد النبضات زاد الهارت ريت او عدد دقات القلب او ضربات القلب في الدقيقة الواحدة الأدوية التي تساعد على زيادة الكرونوتروبي راح تزيد الهارت ريت او عدد دقات القلب الدروموتروبيك الدروموتروبيك معناها الأدوية تشتغل على الكوندكشن ما هل سأقول لشين الكوندكشن؟ الكوندكشن نقصد بانتقال الكهرباء أو تخللها خلال عضلات القلب يعني لما تبدأ الـ SA نود راح تتخلي الكهرباء خلال عضلات القلب ورح تتخلي خلال سيستم خاص من الخلال المتخصصة اللي تنقل هذه الكهرباء عبر مسارات ورح تنطيها للـ AV نود العقدة الثانية وبعدين الـ AV نود راح توزعها فهذا الكوندكشن توصيل الكهربائي داخل القلب مول هالتريتل قبل شوي قلنا عليه على الدقات هنا نقصد على التوصيل الكهربائي اللي تمشي داخل القلب فبالتالي الدروموتروبيك يشتغل على التوصيل الكهربائي أو الكيتريكال كوندكشن وأيضا يشتغل أكثر على الـ AV نود العقدة الثانية للقلب طبعا هي مبينة العقدة الثانية ليش؟ لأنه ما دام يشتغل على الكوندكشن فهي الكهرباء راح تتدقل من الـ SA نود للـ AV نود فبالتالي هو أيضا يشتغل بشكل أكبر على الـ AV نود فهذا اللي لازم نعرفه ويشتغل على الكوندكشن أي انتقال الكهرباء خلال القلب زيان حتى نحفظها بشكل بسيط شنسوي الـ INOTROPIC بكلمة I أو بحرفين IN يعني نكتب INCREASE اللي هي زيادة INCREASE CONTRACTILITY فهي طريقة حتى سهلة نحفظها كروموتروبي ودروموتروبي نحفظها عن طريق الأبجدية الإنجليزية عندنا الـ C قبل الـ D فإذن الـ C للـ SA نود والـ D للـ AV نود لأن الـ SA نود قبل الـ AV نود والـ C قبل الـ D فنحفظها بهذه الطريقة إن شاء الله يكون فيديو استفادته من عنده هو فيديو بسيط بس حتى أعرفكم بمجاميع الأدوية لأن هذه المجامع هي اللي راح تتقسم من خلالها أدوية القلب إن شاء الله راح أخلي لكم رابط بهذه الأدوية راح أخلي لكم صورة من الأدوية شكرا للمشاهدة ورقاكم في فيديو آخر سلام عليكم